السلام عليكم متابعين السنه البكالوريا، مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشوفوا تتمه ديال درس نهايه الاتصال. كما شفتوا معنا في الفيديو السابق تطرقنا الى فقره ديال الاتصال داله في نقطه. اذا اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نكملوا لابارتي الثانيه اللي هي اتصال داله على مجال. اذا فلنبدا على بركه الله. الوغ كما كتشوفوا معنا عندنا العنوان اتصال داله اف على مجال اي. الوغ هذه الفقره هذه ما فيهاش حساب، ولكن فقط فيها بعض الجمل. دونك نبداو بواحد الخاصيه او العباره عن الخاصيات. عندنا اف دو اكس كتساوي لنا بي دو اكس. عندنا اف دو اكس كتساوي لنا جذر اكس. اف دو اكس كتساوي لنا مثلا سينوس اكس او لا كوسينوس اكس. اف دو اكس كتساوي لنا بي سور كيو. الوغ هادو بعض الدوال اللي غادي نطرقوا لهم في هذه الفقره هذه الجديده. اذا اف دو اكس كتساوي لنا بي دو اكس. يقول مثلا هذه داله حدوديه على متصل. اذا كتقولوا معنا داله حدوديه متصله على ا وبالخصوص على مجال اي. بطبيعه الحال خص يكون عندنا اي ضمن ا. اذا الحدوديه فهي متصله او معرفه على مجال ا. اي داله حدوديه شنو هي مجموعه ديالها؟ هي ا. اذا كل داله معرفه على مجال ا فهي متصله عليه. الحاله التاليه اف كتساوي لنا جذر اكس. راه شنو كيتسمى جذر اكس؟ كتسمى لنا داله لا جذريه متصله على ا بلس. علاش؟ دائما خص يكون الجذر اكبر يساوي صفر، وبالخصوص على مجال اي. بطبيعه الحال خص يكون عندنا اي ضمن ا بلس. السينوس والكوس شنو كيتسمى؟ داله مثلثيه متصله على ا وبالخصوص على اي. كذلك اف كتساوي كوس فهي داله مثلثيه. دونك كيتسموا هما دوال مثلثيه متصله على ا وبالخصوص على مجال اي. كذلك مثلا اف كتساوي بي سور كيو. الوغ حدوديه على حدوديه. في هذه الحاله شنو غنديرو؟ كتحاول تكتب خارج دالتين متصلتين فهو داله متصله. اذا اف فهي داله متصله على ا. دونك متصله على اذا اف فهي داله متصله على اي. غنحاول ندير واحد المثال تطبيقي على هاد الخاصيات. اذا كيجيك في الامتحان كيقول لك مثال بين ان اف داله متصله على مجال مثلا واحد بلس لانفيني، بحيث ان اف دو اكس كتساوي لنا اكس او كاري زائد واحد ناقص جذر اكس. إذا باش نبينوا أن الدالة متصلة على المجال شنو غنديرو في الحالة هذه؟ نعطو معايا مزيان. كنقسمو الخدمة إكس طونفير إكس أو كاري بلس 1. إكس طونفير لا راسين دو إكس. إكس طونفير إكس أو كاري بلس 1 ناقص جذر إكس. إذا إكس أو كاري بلس 1 شنو كتسمى؟ فهي دالة حدودية. إذا غنقولوا دالة حدودية متصلة على من؟ على ا. حنا فين خدامين؟ في المجال واحد بلس انفيني. غتقول وبالخصوص على المجال واحد بلس انفيني. مزيان. كندير الدالة الثانية جذر اكس. الوغ جذر اكس شنو كتسمى؟ فهي دالة لا جذرية دالة
لا جذرية متصلة على من؟ على ار بلس، وبالخصوص على من؟ على المجال واحد بلس لانفيني. علاش؟ واحد بلس لانفيني ضمن زيرو بلس لانفيني. إكس وكاري بلس 1 ناقص جذر إكس. ألوغ هادي ديجا بينا متصلة، هادي متصلة. شنو كاين بيناتهم؟ الفرق، ما نقولوش الفرق يعني ما نقولو مجموع دالتين متصلتين فهو دالة متصلة. إذا F فهي دالة متصلة على المجال واحد بلس لانفيني. متفقين معنا؟ إذا الخاصية فهي بسيطة جدا. نعطي مثال آخر. عندنا اف دو اكس كتساوي لنا اكس وكاري زائد 3 اكس ناقص واحد على اكس وكاري بلس 1. ألوغ شنو نكتبو هنايا؟ غنحاول نفرق الدلالة. دونك يبين بأن اف دالة متصلة على مثلا ار بلس اللي هو زيرو بلس لانفيني. إذا شنو نعمل في الجواب؟ غنفرقو البسط على المقام. إكس وكاري زائد 3 إكس ناقص واحد إكس طونفير إكس وكاري زائد واحد إكس طونفير إكس وكاري بلس 3 إكس ناقص واحد سور إكس وكاري بلس 1. مزيان. إذا إكس وكاري زائد 3 إكس ناقص واحد شنو كتسمى؟ فهي دالة حدودية. إذا شنو نكتب في الجواب؟ دالة حدودية مالا متصلة على من؟ على ار. وبالخصوص حنا في خدامين في المجال، بالخصوص على المجال ار بلس اكس وكاري بلس 1. كذلك فهي دالة حدودية متصلة على ار. مزيان. وبالخصوص على ار بلس. إذا البسط دالة متصلة، المقام دالة متصلة. شنو اللي هنايا؟ وحدة مصممة على وحدة. إذا شنو نقولو؟ خارج وليس قسمة، خارج دالتين متصلتين فهو دالة كي غادي تكون متصلة على ار بلس. وبالتالي F فهي دالة متصلة على R بلس. إذا هادشي فيما يخص بالنسبة لاتصال F على المجال. إذا كيبان الاتصال فهو جد عادي، ماشي بحال الفرقة الأولانية فيها الحساب. دونك اتصال في نقطة كنبغي فقط نحسب الليميت ونقارنها مع الصورة. إلا كانت الليميت كتساوي الصورة فالدالة متصلة. بينما الاتصال في المجال شنو غندير؟ عبارة عن جملة. واحد الخلاصة نعطيها لكم عقلها مزيان. إلا كانت دالة معرفة على مجال فهي متصلة عليه. عقلها مزيان. إلا كانت دالة متصلة على مجال فهي متصلة عليه. متفقين؟ دونك أي دالة فاش نقولو بي حدودية متصلة على ا، هاد بي هادي شنو هي مجموعة ديالها؟ هي ا. أوتوماتيكمون غتكون متصلة عليها. تخيل. إذا دابا غندوزو للفقرة الموالية اللي هي صورة مجال. إذا صورة مجال بدالة اف. دونك عندنا هنايا اف ديال ا بي، اف ديال ا بي كيكون عندك مجال مفتوح، اف ديال مثلا ا بلس لانفيني. ثم ندير تقريبا الحالة كاملين. عندنا اف ديال المجال ا بي، اف ديال ا بي بمجال مفتوح، ثم كذلك ا بلس لانفيني. دونك هنا باش كنبغي نحسب صورة المجال شنو كنحتاج الشقاق. غنفترضوا بأن الدالة
تزايدية في الكتله الاولى، وغنفترض بان الداله تناقصيه في المثال الثاني. كيفاش الرتابه؟ فاش نقولوا الرتابه يعني واش الداله تزايديه ام تناقصيه؟ باش نعرفوا واش تزايديه تناقصيه شنو كنديروا؟ كنحسبوا الاشتقاق، لقيتي الاشتقاق موجب داله تزايديه، حسبتي الاشتقاق لقيتيه سالب داله تناقصيه. دونك حنايا غنديروا واحد المثال من بعد وغنشوفوا واش الداله تزايديه تناقصيه. دونك الا كانت عندك اف تزايديه كيبقى الترتيب كما هو. كيفاش؟ اف دو ا اف دو بي، اف ديال المجال ا بي هنا ا داخله بمعنى تكون اف دو ا. واش هنا بي داخله؟ هنا بي غير معرفه بمعنى شنو غندير؟ كنحسب ليميت اكس طونفير لبي على اليسار ديال اف دو اكس. هنا كذلك اف دو ا حيت مجال مغلق كان مجال مفتوح نحسب ليميت، ثم كذلك ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس. مزيان. الوغ شنو غنستنتجو هنايا؟ الا كانت الداله تزايديه كنحافظوا على الترتيب، كانت الداله تناقصيه كنقلب الترتيب، بمعنى اف دو ا اف دو بي تزايديه، تناقصيه غتكون اف دو بي اف دو ا مغلق. هنا اشنو غنديرو؟ كدير ليميت اكس طونفير لبي شنو عندك هنا على اليسار ديال اف دو اكس ثم اف دو ا مغلق مفتوح. كذلك شنو نشد ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس ثم اف دو ا. متفقين معايا الاخوان؟ الوغ هنا شنو غندير؟ الا كانت الداله تزايديه الاخوان عقلنا مزيان، الا كانت الداله تزايديه كنحافظوا على الترتيب، كانت الداله تناقصيه كنشونجي الترتيب، يعني كنبدا بالمجال المقابل بمعنى اف دو ا اف دو بي افون ثم اف دو ا. غندير واحد المثال تطبيقي، مثال نعتبر واحد الداله اف دو اكس كتساوي لنا اكس أس 3 زائد جوج اكس زائد 5. متفقين؟ هاد الدالة هادي معرفة على مجال اي اللي هو واحد بلس لانفيني. مزيان. السؤال ديالنا حدد صورة المجال واحد بلس لانفيني، يعني صورة المجال اي. مزيان. هنا باش نحسبوا الصورة شنو كنا نديرو الاخوان؟ خصنا نركزو واش الدالة واش هي تزايدية ام تناقصية. باش نعرفو واش الدالة تناقصية شنو غنديرو؟ غنحسبو بلنا اف بريم. مزيان. الوغ شنو هو الشقة ديال اكس أس 3؟ هادشي شفنا فين؟ في السنة الماضية اللي هي بروميير اني سيونس اكس. الوغ اكس أس 3 شنو كتساوي لنا؟ 3 اكس او كاري. جوج اكس شنو كتساوي لنا؟ هي جوج. وشنو هو الديريفي ديال 5؟ هو زائد تخيل. هنا كنلاحظوا هادشي كامل كيفاش داير موجب. علاش؟ كيدير رو كاري اكبر مسافه مضروب في 3 موجب، زيد عليه جوج كيبقى موجب، اذا المشتقه موجبه. هذا يعني ان اف داله تزايديه قطعا. مزيان. إلا كانت تزايدية قطعا اش كنستنتج؟ أن الترتيب كيبقى هو النيت. ألوغ اف ديال المجال واحد بلس لانفيني شنو غيساوي لنا؟ هي اف دو واحد ثم ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس مجال مفتوح مغلق. شنو يساوي؟ هاد اف دو هاد المجال غنسميها جي. اف دو واحد شنو كتساوي لنا؟ غنعوض اكس باش نعوضوها بواحد. الوغ 5 زائد جوج هي 7، 7 زائد 1 هي 8. ها هي ليميت بلس لانفيني بلس لانفيني أس 3 بلس لانفيني، جوج بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني سي بلس لانفيني، دونك كامل وصلنا بلس لانفيني. إذا صورة مجال بدالة كتبغوها بالطريقة هذه. كنتمنى لكم أنكم تكونوا استوعبتوا معنا هاد لابارتي الثانية ولا البارتي الثالثة اللي هي مهمة جدا. كنتمنى لكم أنكم تكونوا استوعبتوا هاد الفقرة هذه. ما كيبقى لي إلا نودعكم إلى فيديو آخر إن شاء الله.